كتعتقد ان الايميلات، البريد الالكتروني مات؟ غلط. التسويق عبر البريد الالكتروني ولا ال email marketing هو السلاح السري اللي كيستعملوه اكبر الشركات باش يبيعوا بلا ما يحسوا. ولكن شنو هو بالضبط ال email marketing؟ السلام عليكم، انا اميمة، خبيرة في التسويق الرقمي، وفي هذه القناة غادي نعاونك باش تزيد ال business ديالك لقدام وتكبروا باقوى استراتيجيات. فما تنساش دير abonner وتضغط على الجرس باش ما تضيع حتى شي فيديو. التسويق عبر البريد الالكتروني هو الفن ديال ارسال رسائل استراتيجية باش تجلب، تقنع وتحافظ على الزبائن، مقارنة مع ال social media اللي كتحكم فيه بزاف ديال الخوارزميات. الايميل هو القناة الوحيدة اللي كتمتلكها 100%. ولكن attention، مثلا ما خاصكش تسبامي شي موقع باش تحمل، باش تيشارجي شي حاجة. مثلا فجاة بداو كيوصلوك العروض باش يدويو لك على الشركة ديالهم، باش يقولوا لك شنو كيديروا وباش تشري من عندهم شي حاجة. هذا هو ال email marketing. ايميلات الترحيب، اول انطباع مهم خاصو يكون جذاب وقيم. ايميلات العروض، اطلاقات، تخفيضات والعروض الخاصة، ولكن عاوتاني بلا spam. ايميلات بناء العلاقة، تواصل مع الزبائن قبل ما تبيع ليهم. ايميلات المعاملات، فواتير، تاكيدات والتذكيرات، ولكن صيفتهم بطريقة ذكية. شي حاجة اونلاين وتوصلتي من وراها بواحد الايميل مكتوب بطريقة رائعة وحسيتي من وراها بالثقة وزدتي ثقتي في هذيك الشركة. هذا هو ال email marketing. بغيتي تبيع بلا ما تضيع الوقت والفلوس، التشغيل الآلي هو السر. كيفاش كيخدم؟ واحد الزائر حط الايميل ديالو باش يحصل على freebie من عندك، كتاب الكتروني، دليل، الى اخره. boum، سلسلة من الرسائل التلقائية بدات كتوصلو، كتقنعو، كتاهلو، وفي الاخير غادي يشري من عندك. ادوات مقترحه اللي تقدر تستعملهم في ال email marketing: Mailchimp، ActiveCampaign، Klaviyo، Brevo، et cetera. عنوان قوي. عندي لك مفاجأة أحسن من نشرة إخبارية رقم 23. محتوى مركز وجذاب، خليها بسيطة وما تطولش. CTA قوي، اضغط هنا للاستفادة من العرض. campagne وحده ولا حمله وحده تقدر تجيب لك بزاف ديال الفلوس. التسويق عبر البريد الرقمي ولا ال email marketing هو واحد الاستراتيجية اللي غادي تزيد بال business ديالك لقدام الا خدمتيها مزيان. ولا بغيتي مزيد من الاستراتيجيات، ما تنساش دير abonner وتفعل الجرس باش يوصلوك كاع الفيديوهات. قول لي في التعليقات، عمرك جربتي ال email marketing؟